السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير. اول شيء قبل ما نبدا هذا الفيديو غادي يكون خفيف ظريف. بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم للقناه ديالي، سواء المتتبعين قدام او جداد. وبغيت نقول لكم بانني كنبغيكم بزاف، وكنتمنى من عند ربي سبحانه وتعالى يسعدكم ويحفظكم ويخلي لكم صحيحتكم ووليداتكم وجميع العائله والاشخاص اللي كتبغيو. اول شيء غادي نقدم لكم اليوم واحد الوصفه جد فعاله بالنسبه للاشخاص اللي كيعانيوا من البرد، او يعني ولا من الزكام، ولا اي واحد يعني يحس براسو بانه بدا يحرقو مثلا الصدر ديالو او حلقو، ولا حس بانه ضربو البرد. يعني هاد الوصفه هذه جد فعاله. غادي نحتاجو في هاد الوصفه هذه البنات نحتاجو سكينجبير. راكم عارفين الفوائد نتاع السكينجبير والفوائد كذلك نتاع المكونات اللي عندي هنايا: الخرقوم والثومه، وهنايا عندي زبادي او دانون مسوس. راكم عارفين البنات دابا في هذه الوقيته هذه دابا غادي نقي السكينجبير هذا. راكم عارفين في هذه الوقيته هذه يعني المناعه كتنقص لينا، ضروري اننا نحاولوا ما امكن اننا نقويوها. وباش غادي نقويوها باكل الخضر بزاف، وكذلك باكل يعني الفواكه والخضر بواحد الكميه يعني كثيره، اكثر من الايام العاديه. وكذلك البنات انكم بالنسبه لوليداتنا خصهم ينعسوا، وكذلك للكبار ان الانسان خصو ينعس، يعني الكفايه النوم الكافي، لانكم عارفين المناعه كتنقص لينا في هذا البرد هذا. صافي غادي نقي الثومه، غادي نحتاج هنايا تقريبا واحد 2 ديال الدروسات ديال الثومه. وبالنسبه للسكينجبير راكم عارفين السكينجبير كيكون شويه قوي، وكذلك هو سكينجبير راه سخون. صافي غادي نحتاج في كاس تاع دانون غادي نحتاج غير الطريف هذا. وانتم الا بغيتو تزيدوا تقدروا تزيدوا البنات، يعني كيبقى لكم الاختيار. صافي غادي نقي كذلك واحد 2 ديال الدروسات ديال الثومه. وراكم عارفين البنات دابا ولينا اي واحد فينا الا صبح حلقو كيحرقو، ولا صبح كيكح، ولا صبح اي حاجه، ضروري كيبقى الانسان كيبقى يشك، كيقول راكم عارفين مع هذا الوباء هذا الله يهزو علينا. وهذا ضروري قلت ضروري في هاد الايام هذه غادي نحاول ما امكن ان نقدم لكم وصفات تكون سهله ومجربه، يعني كنجربها في راسي هي الاولى. عاد ديك الساعات كندير لكم يعني الوصفه بصراحه راني غزاله، ولكن هاد الوصفه هذه ضروري انكم تاكلوها في الليل، يعني توجدوها مثلا حتى العشيه ولا حتى الوقيته اللي تكونوا باغيين تنعسوا، يعني راه سهله مهله، وداك الساعات تاكلوها وتغداو وتنعسوا. ما تصوروش البنات تحسوا بواحد العرق، يعني غادي تعرقوا، وخاصه بالنسبه للاشخاص اللي قلت لكم اللي كيحسوا بانهم ضربهم البرد. يعني هاد الوصفه هذه جد فعاله. ودابا البنات كما قلت لكم قبيله، انا غادي نحاول ما امكن انني هاد الايام هذه منها نستافد حتى انايا نبقى نديرها كوصفات ناكلهم. يا ديك هذا زعما نقدم معكم هاد الوصفات هذه، منها نستافد انايا ناكلهم من هذا البرد هذا، ومنها تستافدوا نتوما معايا. صافي غادي نحك هاد الثومه هذه كيف ما كتشوفوا معايا على الطريقه هذه. وكذلك كنحكو سكينجبير. راكم عارفين البنات الفوائد نتاع السكينجبير. انا بعض الاحيان البنات ملي كيضربني البرد كندير هي سكينجبير، وكندير الثومه، وكندير عليهم شويه تاع الماء يكون يعني حامي، وصافي كنخليهم على ما كيطلقوا واحد شويه، ومن بعد صافي كنشربهم هكا في الليل. حتى هما الصراحه زوينين. المهم ان شاء الله باذن الله البنات كما قلت لكم غادي نحاول ما امكن ندير لكم يعني صوبات وصفات اللي صالحين في هذا الجو هذا. صافي وغادي ندير تقريبا واحد شويه تاع الخرقوم على الطريقه هذه، يعني كيف ما كتشوفوا معايا وصفه جد سهله. صافي غادي نحركو مزيان. المهم هذه راكم عارفين الدراري الصغار، انا واحد المره كنت وكلتها لولادي ما بغاوش كاع ياكلوها لي، لان كتجي شويه قاصحه مع ديك الثومه وداك السكينجبير. ولكن كاينين الدراري تبارك الله راكم عارفين دابا ولاو الدراري معجبين. صافي هي الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا، هانتوما شوفوا هذه هي الطريقه هذه. صافي وقبل ما تمشيو هذا تنعسوا كلوا هاد الدانون هذا وتغطاو ونعسوا. وان شاء الله يا ربي كنتمنى الشفاء للجميع، وكنتمنى يا ربي انكم تجربوا هذه الوصفه هذه لانها الصراحه غزاله. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.